تخصيص وقت من الأوقات بالذبح ليس عليه دليل إلا ما شرع الله في أيام النحر، فلا يخص شعبان ولا غيره بذبح. وإذا اعتاد الناس ذلك فهي عادة سيئة يجب أن تغير حتى لا يظن الجهلة أنها قربة وطاعة. فالإنسان يتقرب إلى الله بالذبائح في كل وقت، في رمضان، في شوال، في شعبان، في ذي القعدة، في المحرم، في ربيع أول، ربيع ثاني، بأي وقت يتقرب لوجه الله متى يسر الله له الذبح. فإذا ذبح في شعبان أو في رمضان أو في شوال أو غيرها إبلا أو بقرا أو غنما ليتصدق على الفقراء والمحاويج أو على أقاربه وجيرانه أو على ضيفانه ونحوه، كل ذلك لا بأس به. أما يخص شعبان عن عقيدة أو يخص رمضان عن عقيدة أو يخص غيرهما فلا. أما إذا ذبح في رمضان لأجل فضل الشهر وقصد التقرب إلى الله بهذا الشهر في هذا الشهر الكريم هذا لا بأس من أجل فضل الشهر، كما يتقرب إلى الله في أيام النحر، لأن الله شرع في ذلك الذبح. نعم. جزاكم الله خيرا.